مرحبا يا أصدقائي، وها قد عدنا من جديد. اليوم قصتنا قصة جميلة، وهي بعنوان الصياد والحمامات. كان يا مكان صيادا يعشق اصطياد الحمام كثيرا، وفي صباح يوم جميل ذهب إلى الحقل وثبت شبكة الصيد على الأرض ورش فوقها بذور القمح والأرز. وبعد فترة وجيزة جاء سرب من الحمام وبدأ يأكل الحبوب، وفجأة أغلقت الشبكة على الحمامات المسكينات. وبعد فترة بدأت الحمامات يفقدن الأمل بالإفلات من الشبكة. حينها قرر قائد سرب الحمام أن يتصرف، وطلب منهن أن يطرن مع بعضهن عاليا إلى السماء. وبالفعل رفرفت الحمامات وطرن سويا كما طلب منهن. ركض الصياد وراء الحمامات، لكنهن لحسن الحظ كن قد طرن عاليا. إلى أين يا ترى؟ إلى بيت صديقهن الفأر. لكن لماذا؟ أحذرتم يا أصدقائي لماذا؟ قام الفأر بقطع خيوط الشبكة وحرر صديقاته الحمامات، وطرن من جديد عاليا في السماء فرحات بالحرية. يا لها من قصة جميلة تعلمنا منها دروسا في غاية الأهمية، وهي أن القوة في الوحدة والعمل بروح الفريق هو أساس كل نجاح. إلى اللقاء يا أحبابي الأطفال مع قصة جديدة وعبرة جديدة. انتظروني. أرجو منكم يا أصدقائي أن لا تبخلوا علي بالاشتراك بقناتي، وأن تضغطوا زر إعجاب لتشاهدوا كل جديد من قصص وعبر. انتظروني.